تتلاقى مع الامراء، وتتلاقى مع اناس متواضعين وناس زوينين وناس، وحق الله العلي العظيم الا تنحلوه مع الحازقين. مزيانه هادي. يلا واسمحوا لي على هاد الكلمه، والله الا سمحوا لي على هاد الكلمة بالله، ولكن خاصني نقولها، راه تنحلوه مع الحازقين. راه الناس اللي ولا بدا منهم راه ما تتكترش على راسها، راه ما تتكونش بحال هكاك. واش غنمشي تنجيب لك انا شي واحد تنعرفو عاد تحترمني انت؟ تنجيب لك شي واحد يقول لك هادي راه هي فلانه ولا هادي راه كذا وناري وكذا. انا ما تنقولش انا شكون، حيت انا والو، انا مواطنه بحالي بحال كاع الناس. هذيك مغنيه خدمتي. علاش انت تا تعرفني مغنيه وتا تعرفني مشهورة وتعرفوني الناس عاد تحترمني؟ لا تحترمنيش يا سيدي، لا تحترمنيش. واحترمني منين نكون انا قدامك كبشر. اقسم بالله منين مشيت ندوز الامتحان المرة الاولى الا.